السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. هيدا الطبق من الأطباق المفضلة عندي، كتير بحب طعمته وبنبسط كتير بس يكون بدي أعمله. اليوم حنعمل الدجاج بالبرتقال أو الأورنج تشيكن على الطريقة الصينية. طبق كتير مطلوب ومشهور بالمطاعم الصينية وطعمته جدا رائعة. حاولت قد ما فيني خليلكن طريقة مختصرة وما تكون معقدة وسهلة بنفس الوقت وتعطيكن طعم الطبق اللي بتاكلوه بالمطاعم. واللي لسه ما مجرب الدمج بين الحامض والحالي والمالح بالأطباق وبيستغرب الفكرة، بنصحه كتير يجرب هيدي الوصفة، لأنه لو ما عن جد لذيذة ما كنت انشهرت هالقد. نبدأ بخليط الدجاج. بيلزم لنا 1 كيلوغرام صدور دجاج مسحبة قطعتها مكعبات وسط. نحطلها شوية خل أبيض حتى تشلنا أي ريحة غير مرغوبة. بدنا نضيف عليهم بيضة مخفوقة، بنخفقها شوي على جنب حتى نسهل الخلط، بالإضافة ل5 ملاعق كبار من الطحين و5 ملاعق كبار من نشا الذرة. هيدي طريقة مختصرة بدل إنه نعمل خليط نواشف على جنب ونلت فيه الدجاج. وهلأ بعد النشا منحط ملح ومنحط كمان فلفل أسود. بنخلطهم مع بعضهم وبدنا نضطر نشتغل شوي بإيدينا، بنخلطهم بإيدينا حتى يتغلفوا بشكل كامل. نتأكد إنه كل قطع الدجاج متغلفة على الأخير. وهيك صارت جاهزة عنا. هلأ حغلفها وحفوتها على البراد 30 دقيقة تقريبا. بهيدا الوقت بنكون حضرنا باقي الأشياء وبس بيبقى علينا نطلعها ونقليها. نعصر البرتقال حتى نحصل على كوب كامل، وبعد ما نعصره منصفيه بهيدا الشكل حتى نشيل منه أي لب وأي أشياء منه صافية. بدنا نعمل هلأ صلصة البرتقال. بيلزم لنا 1.5 ملعقة كبار من نشا الذرة، نضيف عليهم 3 ملاعق كبار من المي وبنخلطهم. بنخليهم على جنب، هول بعدين حنضيفهم على الصلصة. هلأ بدنا نبلش بصلصة البرتقال. بدنا نعملها على النار بمقلاية، منحط شوية زيت نباتي، منضيف عليهم 4 فصوص توم مهروس. بدنا نخلي التوم ياخد شوية تقلاية، يعني هيك بس تنقدر نشم ريحته تطلع ريحته. منلاقي تقلى شوي ومنضيف عليه شوية زنجبيل مبروش، بيطلعوا ملعقة صغيرة. كمان منخليه ياخد تقلاية خفيفة. ملعقتين كبار من الصويا صوص، ملعقتين كبار من الخل الأبيض، بالإضافة لكوب عصير البرتقال اللي عصرناه قبل. وبدنا نضيف عليه نصف كوب من السكر الأبيض. منحركن منتركن على النار حتى يغلوا، بس النار ما لازم تكون قوية حتى ما يصير عصير البرتقال مر. بدنا النار تكون هادية. وأول ما يغلوا شوي منضيف خليط المي والنشا اللي عملناه قبل. منحركن حتى نحس انهم تسبكوا على بعضهم. هيدي الصلصة ما بدنا نتركها كتير على النار حتى ما تمرمر. حلاوة الطبق يطلع طعم البرتقال فيه كأنه عم نشرب العصير طازة. ما بدنا اياه يطلع مر على الطبخ. اخر شي منملح شوي على التذوق. منطفي النار خلص وهي كمان حتشد بعدين. حضيف حر خفيف، هيدا اختياري، ما الكل بيضيفه، يلي بيحب بيضيف بكمية كتير خفيفة ما تطغى على الطعمة. عملت كوب ونص من الرز، رز حبة طويلة. ححطلكن مقاديره مع المي تحت بصندوق الوصف. الرز الأبيض كتير لذيذ مع هيدي الأكلة، وهيك بيتقدم كمان بالمطاعم. هلأ صار كل شي جاهز. طلعت الدجاج من البراد وما علينا إلا نقليه. جهزنا الصلصة وعملنا الرز وعملنا كل شي. وهلأ بدنا نقلي الدجاج. منحمي الزيت منيح هلأ وبننزل فيه قطع الدجاج. منزلهم كل قطعتين 3 قطع مع بعضن. بنتركهم بالزيت لحتى يصير لونهم ذهبي. بدنا اياهم يوصلوا لهيدا اللون، ما تطلعوهم اذا كانوا بعد لونهم ابيض. بدنا اياهم يصيروا ذهبيين لانه كمان كتير بيأثر على الطعمة. وهيك صاروا جاهزين. بس نوصل لهيدا اللون بنرفعهم من الزيت ومنحطهم على ورق امتصاص الزيت بس ثواني. وبعدين بصيروا جاهزين حتى نخلطهم مع الصلصة. هيدي الأكلة بده يتقدم فيها الدجاج مباشرة بعد القلي، بيعطينا أفضل نتيجة وأفضل طعم. هالطريقة اللي عملناها مختصرة، بدل ما نعمل كل قطعة دجاج بقطعتها كلهم مع بعضهم، وحصلنا على نفس النتيجة، قطع الدجاج مغلفة من برا وذهبية وطعمتها كتير طيبة.
قبل ما نحط الدجاج بالصلصة لازم نرجع نسخن الصلصة، لازم تكون سخنة كرمال تتطابق مع الدجاج، يكونوا هيك كلهم سخنين، ما تكون باردة وتطول على الدجاج ويصير يتشتش معنا يطلع مرطب. بدنا كله ساخن. بننزل الدجاج مباشرة بعد القلي، شايفين كله على بعضه هيك ساخن. بنخلطهم مع بعضهم منيح، يعني كلها شغلة دقيقة، أقل من دقيقة كمان. أول ما تلاقوهم تخلطوا كلياتهم سوا بتطفوا النار وبصير جاهز للتقديم. فيكن تزينوا بشوية سمسم محمص وشوية بصل أخضر، كتير بيعطوا شكل حلو. وفيكن تحطوا الدجاج فوق الرز، وفيكن تحطوه جنبه، بتعملوا اللي بدكن اياه. المهم انكم تعملوا هيدي الوصفة وتتذوقوا هالطعم اللذيذة، طعم كتير كتير طيبة. انا كتير بحب عصير البرتقال، بحب الحوامض بشكل عام، فهيك اطباق كتير بتعنيلي، واللي بحب هالنكهات حينبسط كتير كتير بهيدا الطبق. عن جد حتستمتعوا فيه، حتصيروا تعيدوه كل فترة بس يجي عبالكن هيك نكهات غريبة ومتوازنة مع بعضها. أكلة كتير مناسبة إذا عبالكن تعزموا حدا وتخلوه يجرب هيك شي جديد وطيب عندكن، بس دغري ضعفوا الكمية. عم بقلكن من هلأ تما تقولوا سارة ما قالتلنا، لأنه الواحد كتير بحب يجدد صحن تاني من هالأكلة قد منها لذيذة. إن شاء الله تكون عجبتكن الوصفة، كتير بتمنى منكن تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. هيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. صحتين وهنا.